اللي عندها شي papier aluminium لوحيه. بالزربه تلوحو، ماشي تعطيه، لان من بين الكوارث العظمى اللي اصبحت الان في المجال التغذيه، المصيبة اللي كاينه من بعد المادة البلاستيكية كاين المادة ديال الالومنيوم. الالومنيوم المشكل ديالو، الخطر الكبير ديالو هو ان من تيدخل الجسم ديالنا ما تيعاودش يخرج، تيبقى. تيترسب. تيترسب، و c'est une substance اللي هي 100% neurotoxique، ça veut dire تتمشي تتقيس لنا الخلايا ديال الجهاز الدماغي ديالنا. Alors الان دراسات تتبين ان هناك علاقة ما بين الالزهايمر وما بين الباركنسون فيما يخص التناول المفرط او ادخال هذه المادة المفرطة ديال الالومنيوم. كاين هناك علاقة الان ما بين الاضطرابات الهرمونيه وتواجد الالومنيوم داخل الجسم.